ده صاحبي راح في ايه؟ دقيقة واحدة بس بعد اذنك، لمصلحتك انت. لمصلحتك انت؟ والله لمصلحتك انت. كم واحد فينا الفترة اللي فاتت اللي كان بيرفع بوستات او منشورات على قطاع غزة والفلسطينيين، ربنا طبعا يكون في عونهم، لقى تم حذف هذا المنشور او تم اخفاء هذا المنشور. تمام؟ طبعا اللي حضراتكم ما تعرفوش ان المعلم مارك الفترة الاخيرة حاطط 50 هاكر على كل اكونت فيسبوك وانستجرام. تمام؟ طيب احنا عندنا دلوقتي مشكلة بنقابلها، حتى لو هو يا اخي لو هي حتى مش على موضوع فلسطين او اي بوست انت بترفعه، اللي انت ما تعرفوش ان ايميلك بيكون متهكر بنسبة 95%. يعني في مجموعة من الهاكر داخلين صفحتك، عارفين كل حاجة عنك، بوستاتك، اي بوست بتفكر ان انت ترفعه حتى على الفيسبوك بيكون متراقب بمعنى اصح. جاي لك يا معلم بفضل الله بعد تواصل مع اخواتي وحبايبي بشرح مبسط هخليك تقدر ان انت ما يبقاش عندك هاكر واحد، ولا حد يقدر ان هو يتجسس عليك، ولا حد يقدر ان هو يدخل صفحتك، ولا حد يقدر ان هو يتحكم في البوستات اللي انت رافعها. اذا كانت البوستات دي سياسية، اذا كانت البوستات دي عن تضامن مع فلسطين او غزة، او حتى حماية ليك انت، يعني حماية ليك انت، حتى حاجات راكنها على جنب، صور حاططها على الفيسبوك، فيديوهات حاططها على الفيسبوك محتفظ بيها، محدش يقدر ان هو يدخل او يتابع او يراقب اي حاجة انت بتعملها. بالعكس، لان هو كمان مش هاكر واحد او اتنين، دول 50 هاكر يا معلم، وهخليك انت بنفسك تعدهم، وانا متأكد تماما ان انت ما كنتش تعرف عنهم اي حاجة. مدربين، ممولين تمويل كامل ان انت تكون مغيب وتبقى تحت التقييد، ان انت تبقى اي حاجه مش عاجباهم تبص تلاقيها اتمسحت من على صفحتك. محمد عليه افضل الصلاه وازكى السلام، ونبدا الشرح، وتقدر ان انت تفيد غيرك بالفيديو ده. انا ولا طالب دعم ولا طالب لايكات ولا طالب غير ان غيرك يستفاد، وتبقى انت الوحيد الواصي على صفحتك، محدش يكون واصي عليها غيرك انت اللي ترفع الحاجه اللي حابب ترفعها وحابب توصلها للناس، انت اللي حابب تمسح الحاجه اللي انت حابب تمسحها، ما يكونش حد مراقبك وحد متابعك ومتابع كل تحركاتك وخطواتك، وانت لا مؤاخذه انا اسف في اللفظ زي الاطرش في الزفه مش فاهم حاجه. نبدا الشرح وخليكم معايا، والله المستعان. طبعا احب اشكر اخويا وحبيبي احمد جمعه ابو اسلام، من اوائل الناس اللي تابعت الموضوع دوت وكتب بوست على صفحته. تمام؟ وبدا ينوه للموضوع بجديه. طيب حبايبي، هنبدا ندوس على الاعدادات عشان الوقت معانا. هندوس على الاعدادات. تمام؟ ومن الاعدادات هنختار الحظر، هنختار كلمه الحظر المكتوبه قدامنا ديت. تمام؟ اول ما ندوس على كلمه الحظر هيجي لنا اضافه الى قائمه الحظر، هندوس على علامه الزائد ديت ونطلع نكتب فوق في السيرش، هيتكتب دلوقتي قدامكم فقط هاكر. تمام؟ هنكتب الكلمه دي في البحث. تمام؟ اول ما نكتب الكلمه دي في البحث هيظهر لنا كل الهاكر اللي موجودين مختفيين في قلب الاكونت معانا، كل دول الهاكر زي ما انتم شايفين. هتدوس طبعا حظر على كل الاكونتات ديت. تمام؟ هم 50 اكونت، هتفضل انت تتابع معاهم لحد ما تخلصهم كلهم، وبكده هيبقى ايميلك ما فيهوش ولا هاكر بفضل الله. واتمنى الشرح يكون وصل لكل اخواتي وحبايبي، وزي ما استفدت فيد غيرك، ويا رب يحمي الجميع. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.